السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جولة تاعنا اللي راها في طوابل الباله تاع الحمري. شوفوا جولة ما شاء الله، وبزاف الاخوات اللي طلبوا مني هذه الجولة، وخاصة المشتركة اللي تكلمت معايا في الخاص على la pointure 41. L'essentiel جولة top صراحه، عجبتني هذه المرة في الباله تاع الحمري. كاين هكا les robes، les liquettes، هكا les bottes البنات، les chemises حاطينهم شابين ما شاء الله، même les robes حاطين سومه شابه، les pantalons، كلشي روعه. والله يرزق الجميع بحاجة زينة ان شاء الله باذن الله. Bon، بالنسبة للاخوات اللي راهم يقولوا لي على les robes soirée، شوفوا خواتاتي، اللي بغات تشري ننصحها هنايا في الباله تاع الحمري تروح عند ابراهيم. ابراهيم راه عنده واحد les robes soirée شابين، ولكن ما نقدرش نصور. كي تروحوا عنده دوك تفهموا، حق هو فهمني وعذرته وفهمته. L'essentiel اللي بغات les robes soirée هكا شابين، سواء للصغار ولا للكبار، même des fois يطيحوا عنده les occasions هادو تاع les robes de mariée et cetera. Même الاخوات اللي قالوا لي راهم باغيين يفتحوا المحل ويخدموا هادو تاع الكراء وكاع. يلا حباباتي، هنايا رانا رايحين الباله تاع الحمري، ولكن غادي ندخل من الجهة تاع ال manège. انا كي دخلت ب l'auto بغيت نصور لكم، ولكن la police كانوا واقفين، ما بغيتش ندير الهضرة على روحي، نجيب الهضرة كما قال واحد على روحي. يلا حبيباتي تفضلوا معايا، بسم الله، فرجه ممتعه، احبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحه، سلام. البنات كي تدخلوا عند الباب كاينه هذه الطابله هنايا حاطه مايونات، كاينه هذه طابله هنايا. نبدو بسم الله. Bon، سقسيته على هادو، قال لي السعر تاعهم اللي راه 150، 150. هادو ايضا 150 اخي؟ 150. وهادو؟ كاع 150. Voilà، هادو كاع 150 اخي؟ كاع كاع 150. هادو اللي من هيك كي ندير ندخل هنايا. بالنسبة les sandales قال لي السعر تاعهم 100,000، 100,000. كاين كيما هكا اللي تبغي ال talon تبغي دير الحس. شوفوا هذه تاني شابه، هذه تاني شوف. هذه يا خواتاتي. يباتي لي قلها غير مسحه. هذه شابه اللي يبغي الغجغج، ها 100,000 البنات اليوم ما شاء الله. هذه ثاني ديروا طبعه، هذه علامة الله. هذه ايضا 100,000، هذه 100,000. عندك les pointures 41 اخي؟ 41 ياك، زعما واحد يفتش الله يحفظك. كون نلقاكم 41 parce que وحده طلبتني على 41. دابا نشوف 39. شوفوا معايا هذا البنات، هذا صامي جديد هذا. نروحو هنايا كاين هادو السعر تاعهم راه 100,000 صامي. صحة ندرك اروحي من دوري عندي. هادي شابه، هادي عجبتني البنات، مبلعه. شوف صنداله البنات اللي قلت لكم عجبتني. Voilà bon، شوفوا خواتاتي هذه اللي قلت لكم عجبتني 100,000، 100,000 شابه. لا تجبدها لي نشوفها غاية. هذه هي هيا. لا اخي شوفوا تاع العرائس، هذه 40 41 تلبس. شوف تعالوا شوفوا هذه 39. الله الريح ناض. شوفوا معايا بعد ما صورنا هذا الطابله تعاودوا تجوا منا. شوفوا كاين هنايا حاطين les robes ça y est، وهادو السراويل منا 100,000، هادو 900,000. شابين 100,000. شوفوا معايا هادو 100,000. هذا الثاني شوفوا معايا ان شاء الله باك نكون نبين لكم غاية باش من 100,000 100,000. شوفوا اختكم مضروبة على ايضا. شوفوا معايا خواتاتي هادو 100,000. هادو سراوي شابين ما شاء الله تغسلي وعاودي. نروحوا هنايا les robes. Bon كاين هادو هادو 120,000 demi-manches. راني نحاول باش ما نبينكمش الناس. راه جاية المايو المايو 30,000. شوفوا معايا هادو les robes 120,000 la taille 3. هايلا شوف كاينه ثاني هادي شوفوا كي دايرة استشبار. هذا البنات هذا ايضا 120,000. وهذه هي نرجع هادو بلايصهم ونكملوا. بالنسبة للمحافظ السعر تاعهم اللي راه 150 كيما هادو 150، هذه ايضا 150 150 صاي. شوفوا معايا هنايا ثاني في الطابله تاعه راه حاط هادو. شوفوا كاين واحد les robes شابين تاع بنيات هكا صغار ولا même تكون وحدها قليله هكا vraiment شابين ما شاء الله. شوفوا معايا هذا 50,000 روب تاع jean و jean même liquette. طيب غادي نزيد نوريكم ان شاء الله الريحة. راه ثاني غوب السعر تاعها 50,000 ثاني. شوفوا معايا خواتاتي كاينه غوب هذه جيل المناسبات ما شاء الله شابه ياضره طوب روعه شابه كاين ما شاء الله. غادي نشوفوا عاود حاجة اخرى. هادو ايضا les robes هم حاطينهم 120,000 كاينين. شوفوا معايا شوفوا معايا كاين les chemises هادو اللي راهم السعر تاعهم 70 70,000. شوفوا معايا ما شاء الله. هادو ايضا 70,000. شوفوا معايا عاود هادي 70 70,000. هادي ايضا 70,000 خواتاتي. هذه ايضا 70,000. شوفوا معايا 70,000 باش باب يجي مع les robes ولا شالامه تلبسي كون robe décolletée. هذا ثاني 70,000. شوفوا معايا les bottes البنات راه عندها 320,000. شوفوا صدقوني جدد يا درا. شوفوا معايا 320. شوفوا عاود هذا ما شاء الله هذا شحال la pointure 37 هذا 39. بزاف الاخوات اللي كنتو تطلبوني على 41 مش عارفه لا لقيت عنده راني نشوف لكم. شوفوا معايا خواتاتي هنايا رانا عند خونا كمال اللي راه حاط كلشي 50,000. هادو les liquettes حاطهم 50,000. كاين اللي يديهم طوال وكاين اللي يجوا يديهم قصار. Ça y est bon شوف لكم كاش موديل ثاني شباب. يلا هذا 50,000. هذا ايضا 50. هذا ايضا 50,000. شوفوا معايا فيها جيب منا ثاني. هذا ايضا 50,000. 50 خواتاتي راني غير في 50 ندور. هذا ثاني 50. شوفوا هنا في اليدين كي داير كلشي 50. هذا ايضا 50,000. 50 البنات. شوفوا معايا ثاني هذا 50. شوفوا معايا هذا سروال 50 50. شوميز هذه ايضا 50,000. كاين les modèles هكا تاع les chemises وكاع. شوفوا معايا البنات هذا ايضا 50,000. هذا تاع مشطه 50. هذا 50 البنات. 50,000 هادو 50,000 البنات. شوفوا معايا البنات بالنسبة تاع 50,000 كاين ما شاء الله، ان شاء الله باك يكونوا يبانوا لكم parce que الشميسه راها ضاربه فيهم. هذا ثاني شباب ما شاء الله. شوفوا معايا يا درا هاد ال bleu لون شباب هذا، يا درا هادي ثاني 50,000. شوفوا معايا ثاني هادي 50,000، هادي ايضا 50 50 وكل شيء 50. شوفوا هادي ثاني top 50,000. يا الله اي يدي يضروني، ريح شوية نعاود نرجع لكم. البونطالون هادو ايضا 50,000. شوفوا معايا هادو 50، هذا ايضا 50,000 50,000. تخلي تكون سمينه هادي نجيها علامة. ثاني هذا 50,000، ثاني تاع 100,000 اللي صورتهم لكم في البداية ثاني شابين. هذا 50,000 البنات، 50,000. يلا شوف عاود هذا 50 ضعريض. شوف معايا هادي شحال، هادي 48. صح ما عليناش ما نكثروش. هادي جيبا 50، هادي تاني سروال 50. كاين même جيبات 50,000. كاين هذا بونطالون شوفوا كي داير، هذا 50,000 50,000. لا غير غسله وصاي. هذا شباب، هذا تاني خفيف 50. الحقيقة روح منا ولدي، هذا اللي كتلنا شوية. الله هنا غوب هادي الرسع تاعها ايضا 50,000 50,000. كاينه ثاني هادي غوب الدا، شوف غوب تاع الدا 50,000 روعه شابه. يا درا هادي ثاني 50,000. شوفوا كي دايرة، شوفوا منا في الدار كي دايرة، شوفوا منا كي دايرة البنات 50,000 50,000. خواتاتي الخيرات ما شاء الله. شوفوا عاود هادي، شوفوا عاود هادي، شوفوا الله تبان لكم معايا ولا لا. شوفوا معايا عاود هادي 50. كاين تاني هادو خواتاتي 50,000 50,000. منا شنقول لكم الخيرات يا هضره هادي الحية. شوفوا معايا 50 50,000. شوفوا كي دايرة في الظهر، شوف الله تبان لكم معايا ولا parce que معلقهم. اي شي هادي تاني هوب. شوفوا هادي دونتيل 50. كيما قلت لكم عند خونا كمال اللي راه جاي مع الطوابل تاع الباله تاع الحمري. شوفوا معايا تاني هادو 50,000. هادو تاني شوفوا معايا هادي 50,000. شوفوا كي جاية، شوفوا المصدر تاعها كي دايرة، شوفوا من قدام. هادي 50. هادي ايضا يعني نوريها لكم. شوفوا راني نصور لكم معايا ولا لا. يا الله الشميز هادو كلشي راني نصور لخواتاتي 50 البنات. يا هضره هادي، يا هضره، يا هضره عاود هادي عجبوني شابين. من الحية راهي ساكته. انا ثاني 50، هادو كلشي 50. هادو les chemises ثاني 50,000. هادو هيدا les liquettes جايين هكا كصار شابين 50,000. شوفوا معايا البنات نتلاقيتها شوية خاوية لا الاخر بالا يا ربي. Bon هنا البنات راني عند طابله ثاني واحدة اخرى، عنده هنايا سراويل تاع الجين، ثاني كاين سراويل كيما هادو تاع ليكينز، عندها même تاع كلاسيك. السعر تاعهم اللي راه 50,000. يا الله شوفوا هذا، هادو كاع 50,000 50. شباب هذا. هذا ايضا 50، ما فيش قبشه جديد. شوف هادو تاني 50 mille. هادو تاني 50، 50,000. هادو ايضا 50. شوفوا معايا هادو غير غبرة البنات 50 ان شاء الله. وهادو السراويل وانا نقول خفاف تاع كل يوم في الدار. هادو تاني راه حاطينهم 50 mille. كتان تاعهم شباب. هذا ها نقرب لكم وشوفوا البنات كتان ما شاء الله. كاين تريكويه تاني حاطينهم 50 mille. شوفوا معايا هادو كاع 50. هادو تاني قالي 50. اليوم عشان نقول لكم تخروت، تعرفوا والله لا تخروت في البالط. مشيت واحد الطريق اللي نقول لكم تودرت كاع فيها، طريق كاين جهة اللي نصور فيها تخروت كاع. 50 mille. شوفوا هذا كي شباب البنات 50 mille شباب. هذا ايضا 50. هذا تاني 50. ومعايا تاني هذا 50. كاين بزاف الاخوات اللي قالوا لي على السراويل تاع الخرجه وكاع. شوفوا هذا تاني 50 mille ياضرب. شوفوا معايا جيتكم منا هذا كل شيء حاطه منا 30 mille ياضرب. هذا 30. شوفوا معايا هذا 30 mille. نرفد غير من الزهرة هاكا حبات. شوف معايا هذا ايضا 30 mille. شوف هذا ما تبانش، احسن نجي منه. هادو 30 mille. قلت له نصور سراويل، عشيت مصورت له كلشي. تفهم انا باش بروحي نبدا التصوير صاي يا الله. شوفوا معايا هذا 50. خصني les bustiers تاع coton مع واحد المشتركة vraiment ما شاء الله عزيزه عليا، اللي طلبتني عليهم. قلت لها حاجة راح نبوك كتشوفي les bustiers تاع coton صورينا في اي مكان. هادو تاني 30 mille. يا الله ربي. شوف وينكم معايا خواتاتي هنا راني في طابله عند محمد. دوك باش نوري لكم نكذبش عليكم واعرة صعيبة. شوفوا هنايا راهم هادو حاطينهم 20 mille. انا نجيب لكم غير اسماوات باش يجيكم ساهلين، parce que باش نعات لكم واعرة. Bon نختار لكم صوالح. ايضا 20 mille. شوفوا البنات هادو 20 mille، هادو ايضا 20 mille و coton. زعما شنقول لكم. شوفوا ثاني هذا 20 mille، هذا 20 mille. ان شاء الله باكي يبانوا لكم. هذا ايضا 20 mille خواتاتي. شوفوا ما شاء الله. هذا ايضا 20 mille، 20 mille يا ربي. شوفوا هذاك الشباب كتان تاعهم شباب. هادو ايضا قال لي 20 mille. هذا شوية كبار مليحة. شوف هادو ثاني 20 mille البنات. هادو 20 mille والله لا ما شاء الله. شوف 20 mille. شوفوا عاود هذا 20 mille. عليكم السلام ورحمة الله. شوفوا معايا 20 mille. يهضر هذا 20 mille. قلت لك قدنا هذا علامة coton. شنو نقول لكم، كنت ما شاء الله. ها ما هادو تاني 20 mille تاع الصغار البنات. يا الله، شوفوا معايا هذاك شبيب 20 mille. هذه هي وهذا هو. اي روحوا بلاصة واحدة اخرى خواتاتي. هذا تاع مطارح البنات، هاي يلا قوس. شوفوا هذا تاني. روح خدم معايا الحاج اليوم هو. شباب هذا شحال خويا؟ هذا شباب، هذا deux places وافي. هادو كاع les draps البنات هنا اللي غادي نوريهم لكم، والسعر تاعهم 80 mille. شوفوا معايا هادو كاع 80، les couleurs تاعهم شابين ما شاء الله. شوفوا هذا كي داير البنات، هذا روعه، 80,000 شباب. شوفوا معايا هذا الثاني. هادو ان شاء الله ما ان شاء الله. هادو تاع deux places ولا بلاصة؟ وافيين البنات ما شاء الله. ورا شوفوا خواتاتي، كاين هادو تاع 120 mille، هادو housse تاع بلاصة، تاع بلاصة بصح qualité احسن من الاخرى. بصح على الصراحة جاوني كيف كيف، شابين والله لا شابين ما شاء الله. 60. فوق تاعهم شباب. هاد la couleur شابه تاني، ترفد الوسخ. واه الله يحفظك. هادو من شا couverture ولا شا الحية؟ لا هادو يدخلوا في ال matelas ويدخلوا في ال couette. هادو cache-couette. ايه cache-couette. ايه شحال هادو؟ 100,000. 100,000. 90,000. شوفوا البنات هذا تاني شباب، يبغي باللون الازرق. شوفوا معايا ما شاء الله. شوفوا عاود هذا، شوفوا معايا روعه. شوفوا عاود هذا شحال منا اخي؟ 180. 180 منا. واه هذا شحال couvre-lit؟ 240. 240. عندي حتى 1,200,000 كاينين. نجي عندك؟ صحيت خويا، بحالي عيانه. شوفوا البنات كي شابين ما شاء الله. وراهم هذا 1,100,000، هذا 1,000,000. شوفوا معايا البنات ما شاء الله. طب ما شاء الله، الله يحفظك. وهادو les rideaux و les cache-rideaux. وشحال منه ثاني؟ عندك 220، عندك 180، عندك 120. كاين 120، 180، 220. شوفوا هذا شباب، هذا شوية انسانه قديمة نبغي كيما هكا. هذا شحال؟ 180. هذا شباب، هذا شحال فيه هكا كبير؟ هذا وافي. لا تاع بلاصة هذاك ياك بلاصة ونص. شباب هذا. صحيح. زيد زيد. شوف البنات عاود هذا ال rideau كي داير، شو كي داير. وهذا اخي هذا شباب 280. 280 شباب هذا. شوف كي داير والله لا شباب شباب. صح انا هادو les rideaux كيما هكا يجوني، بصح هادو شابين. هذا ثاني برافو شباب. بصح هذا يا سلام شابين. وصورتي تبان شحال اخي؟ كاين من 240 حتى 420 كيما هذا خواتاتي نشف علامة. هذا الثاني هذا الثاني غليط شباب ينشف. هذا الثاني هذا شحال اخي؟ 380. نبغي الخضر بتاع شي هاك. شوفوا عاود هذا شباب هذا. شوفوا معايا البنات، شوفوا كي داير من الداخل روعه. شوفوا عاود هذا sortie تبع شباب. هادو طابليات تاع الشاطرات. هذا شحال اخي؟ 70,000. هذه الشابة بيضة simple. شوفوا البنات ما شاء الله، كاين تبغي ال noir كيما هذه. شوف كحلة. شحال service تاع الوجه؟ تاع الوجه هذا عندنا 70,000. فوق عندك 140. صحيت. كاين هادو تحت البنات تاع الوجه 60,000 وكاين 70,000. وهادو les jouets filles كاين السعر تاعهم 140,000 وكاين تاع قلت لي 140 وثاني 120 120 حبيباتي. وصراحة شوفوا ها ينشفوا غاية. شوفوا عاود هادو ثاني كاين تاع 60 وكاين تاع 70.